مرحبا بكم مشاهدينا في عدد جديد من برنامجكم مع بشرى، اللي راح يطلع عليكم زوج مرات في الاسبوع كما على بالكم، يوم السبت ويوم ثلاثاء. وفي كل مرة نجيبوا واحد من ولادنا ولا من بناتنا باش نقصروا معاهم، نضحكوا معاهم شويه، نديروا لهم l'enquête مع l'inspecteur، وتاني كي يكملوا يروحوا des petits cadeaux من عندنا ومن عند الممولين. ما نطولش عليكم، اليوم الضيف تاعي صغير وشباب وعاقل ويعرف كلش، واسمه محمد ريان. مرحبا بك محمد، اهلا وسهلا. Ça va؟ لاباس. الحمد لله. مرحبا بك عندي، زيد لك رحت قاعد. نقول لك محمد ريان ولا نقول لك ريان ولا نقول لك محمد؟ رايان. تحب كي نقول لك ريان؟ واش راك ريان؟ لاباس. لاباس. احكي لي ريان، انت شحال في عمرك؟ 5. 5 هكا. وتقرا في المسيد؟ واش تقرا؟ تحضير. ماشي سنة ثالثة؟ 5 normalement سنة ثالثة. لا لا، ماماك ما دخلتكش بكري تقرا؟ ماماك ما دخلتكش بكري تقرا؟ اللي قدك هم يقراو سنة ثالثة. معليش من بعد نقولوا لها وعلاش. وفي تحضيري عجبك الحال؟ قول لي واسمهم صحابك؟ اياد. واحد عندك برك؟ بزاف. نسيتهم؟ واحد صاحبي نسيتو كاع. نسيت اسمه؟ واش ما عرفت تلعب معاه؟ كي نخرجوا للساحة نلعبو بالون. يخلوكم تلعبوا بالون في الساحة؟ وفي القسم كاين اللي يلعب بالون في القسم؟ انيساتكم واعرة تضربكم. ولا نخرجوا قدام القسم. قدام القسم تلعبوا؟ بصح دوك ماكش تقرا نهار كامل، تقرا نص نهار. لا لا، واش تعلمت قول لي؟ Déjà كي نروحو نشوفو ماشي نقرا. اخاه، واش تشوفو؟ ميكي. صح. وما تعلمتش زعما الحروف ولا؟ ولا حنا بدينا حروف ما بديناش. لا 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 لا. هذيك الخطرة بدينا نقراو دوكا. ودوكا حبستو. وكيفاش الميكيات؟ واش الميكيات؟ نهار كامل تشوفوا غير الميكيات؟ لا لا نقراو. يا الميكيات يا تقراو، تسمى شوية شوية. وقراكم شوية قرآن وزعما ولا ألف باء. واش من الحروف تعلمت؟ Déjà مازال ما قرينا حروف. إيه قلت لي قرينا شوية الحروف يا وليدي. والو. والو. لا لا. قولي خالك صالح هذاك يهبلك، ها؟ واش يدير لك غير منك؟ وعلاه ما لا يضل يقلقك؟ نقول لك يقول لي بوسك. يبوسك كل دقيقة؟ ايه. مرقها. وانت ما تحبش اللي يبوسك؟ يعييك. يعييك. اللي ما يبوسنيش بزاف. شكون اللي ما يبوسكش بزاف؟ بدر وعقبة. عاقلين هذوك بدر وعقبة. ويدوك تحوس؟ غير عقبة. غير عقبة اللي يديك. عقبة داني la piscine. ومن بعد خفتها. صح. ومن بعد قال لي نروح نشوف هذيك البيبية ورماني. وبكيت؟ شوية ومن بعد بديت نحوم. Une fois رماك راح لك الخوف. صح. ومن بعد عاودت رحت موراها وعمت normal ولا ما زدتش رحت؟ ما زدتش رحت، داني غير خطرة. داك غير خطرة؟ فين ماك تخزر دير هكا؟ داك غير خطرة. صح. وين ما تروح مع ماما؟ تحب تخرج مع عقبة ولا مع ماما ولا مع بابا ولا مع صالح ولا مع جداتك؟ أنا نخرج مع بدرو. ولا صالح يخرجني للصطاد. يديك للصطاد. واش تسيبورتي انت؟ مولوديا. صح. وتروح للصطاد تشوف مولوديا. يديك للصطاد تما قريب. واش تغني كي ما نروح. ما تروحش. نشوف غير في التلفزيون. وكي يخرجك بدرو صالح وين يديك؟ للصطاد. ما يروحش للصطاد بصح يديه صالح للصطاد. صح. تعرف تغني اغنية تاع مولوديا؟ Déjà هو في الليل يروح يلعب دومين حتى 12 تاع الليل. وما تنعسش نتايا؟ Normal. Normal، انت راجل، الرجال ما يقدوش بكري. صح. صح. تعرف كاش اغنية تاع مولوديا؟ والو. كيفاش تسيبورتيهم؟ ما تعرفش تغني اغنية تاعهم، وكي يلعبوا واش تغني؟ غني والو. ما دير هكا زعماتيك، ما دير ما تلون خضراء وحمراء، والو والو. وين تسكن نتايا؟ باب الواد. وينك حاب تولي تسكن؟ داريا. تحبها باب الواد؟ علاه؟ هكذاك. قول لي علاش؟ إي parce que سماطة. كيفاش سماطة؟ باب الواد خير من دراريا، moi تشم البحر. لا لا عيانة. عيانة فيها الحس ما يخلوكش ترقد. خلوه يرقد شوية السيد مسكينه، وراح لقى من باب الواد على جال الحس. تحب تسكن في دراريا؟ مع من تحب تسكن؟ مع بابا وماما. مع بابا وماما. صالح قول له c'est pas la peine تضل رايح جاي خلاص. قول له هنا خدودي راك رجعتهم لي حموره tellement ضلت تبوس فيا. صح. قول لي واش يقلقك في المسيد؟ البنات اللي يقراو معاك صامتين ملاح عاقلين ما يبكوش ويتضاربوا؟ كان واحد من الولاد كان غادي يخطا يبكي ومن بعد سكت. وعلاش كان يبكي؟ ما حبش يدخل. ما حبش يدخل يقرا. قال هاني عيان بالعاني باش غير ما يدخلش. انت مالف تبكي كي تروح تقرا؟ شوف فيا. خطأ غير بكيت، خطأ. صح. خطأ ماشي لداخل. برا مزية ما شافوكش، ما شافك حتى واحد. بصح بديت نبكي ومن بعد سكت. بصح علاه تبكي؟ حتى طلعت القسم بسكت. كي طلعت في الدروج ومن بعد طلعت معايا ماما باش سكت. بصح علاش كنت حاب ماما تجي تقرا معاك؟ وشنو كنت حاب تولي للدار؟ كنت نعسان. وعلاش بكيت؟ جاوك دموع هكا طاحوا لك برك دموع. قولي علاش بكيت؟ شفت كاش واحد يبكي عن التوصير؟ parce que نتوما تتعاندوا كي تدخلوا تقراو لي يبكي، تتعاندوا في البكا، تتعاندوا في كلش. بعدا سكت ورجع خويا سكت. عندك خوك شحال في عمره؟ 4. ويقول لي 5. هاي يزيد عام لروحو. قولوا بصح لو كان 5 وكان راكو توال. يسكن فوقي. خوك يسكن فوقك؟ وليد عمي. وليد عمك. فهمت بلي ماشي. بصح مليح خوك وليد عمك، تما بالك قد صح 5. واحد يضربني كبير عليا. وعلاه يضربك وليدي؟ نقول له سمينه يبدا يضرب. وانت تقول له سمينه؟ من بعد نقول بابا يضرب. بصح وانت علاه تقول له سمينه؟ على بالك حرام عليك تقول له سمينه، ربي يزعف عليك. وانت دوكا رقيق وهو سمين، هو سمين parce que ياكل مليح، صح ولا لا؟ لا انت تحب كان كش واحد يقول لك يا رقيق تضربه ولا لا؟ لا لي صغير نضربه لو كان يقول لي. ايوا علاش انت تقول لوليد عمك سمينه؟ هيا قول له اسمح لي، هاي الكاميرا تاعك، قول له اسمه وليد عمك ناسي. قول له اسمح لي ناسي ما نزيدش نقول لك سمينه. اسمح لي ناسي ما نزيدش نقول لك سمينه. قول له انا نحبك. انا نحبك. جبت لي تصاور شابين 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 ولا شوية؟ شابين صح يا عمري. déjà انت شباب، j'imagine تصاور تاعك يكونوا يهبلوا، تحكي لي عليهم bien، نجوز نشوفوهم. نجوزو هاي نشوف تصاور. Déjà انا على بالي بلي عندك تصاور تاعي. Bien sûr عندي تصاور ديالك وليدي، على بالي، وبعثتهم لي ماما في la page وشفتهم وقلت لها يا عمري هذا الزين هذا منين جا؟ زدت كي جيت هدرت معاك لقيتك بالطباع وتهدر bien وتعرف تلبس، ما تحبش سراقين، عجبتني. هاي نشوفو. يو الله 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 الله، هذا انت؟ ايه. كبرت تمتم. شحال درت تصويره؟ كنت صغيور. يا عمري عليك، كنت لابس الاخر تاع مولوديا. شكون شراهو لك هذا؟ ما تشفاش؟ كبرت خلاص، وليت شيخ، وليت ما تشفى على والو. يا لا لا، شكون هادو؟ هذا اللي كنقولوا سمينه. هذا سمينه، هذا سمينه، هو رقيق كيما انت. هذا مسكين ماشي صغيور، الكبير طويل برك ماشي سمين. بعد انت تاني هذه في باين، هذه في باينام. لا لا، ورقيق مسكين ماشي سمين. كرا دايرة هكذا ورقيق. انت تهدر سمينه في وجهه هكا. وشنو هكا؟ هكا حنا كسمان، حنا كسمان. عمري وانت حناكك صغيورين نتايا. ايه دي في البلاد. وين البلاد تاعكم؟ بسكره. صح ولا مدوكال؟ بسكره. بسكره sûr. عندكم تمر؟ ايه تحتكم. هذه نهار عرسك؟ عرس شكون هذه؟ هشام. شكون هشام؟ Parce que نهار عرسك ماماك بعثت لي كنت لابس costume كحل. لا لا، كي تزوجتوش لبست؟ انا؟ انت تزوجت. كيفاش ما تزوجتش؟ بعثت لي ماماك لابس costume كحل ومرتك لابسه la robe blanche. Jamais تزوجت في حياتك؟ يا ترى شكون هذاك اللي شفت تصويرته؟ نزيدو نشوفو تاني شكون. شكون هادي؟ اسماء. شكون؟ اسماء خالتك. الله يبارك. هاي رايحة. وين هي رايحة؟ الكويت. و déjà لينا كي كانت رايحة كنت نبكي عليها. C'est normal يا وليدي. ماشي في l'aéroport. وين؟ في الدار. وعلاش في l'aéroport ما قدرتش تبكي؟ ما بكيت. انت راجل صح. غير ماما اللي بكات. مسكينة. لينا كاع بكاو. اسماء، صالح. Même صالح بكا. ايه غير عقبالي ما بكاش. علاه؟ ماشي حنين. هذا بدرو. هذا بدرو؟ ايه. وهذا انت بالريبان؟ ايه بالنوادر تاعو. بالنوادر تاع بدرو. صور. وبدرو بكا؟ ما بكاش. ودو كي تروح لينا تبكي؟ كي تعاود تجي وتروح. كي تروح الكويت تبكي عليها؟ الكويت ما لينا ما تروحش الكويت. وين تروح؟ نصطالي. وهذه اللي شفناها اسماء تروح الكويت. كي تروح اسماء تبكي؟ Déjà راحت. كي ماني مردت جات. وي مليحة دوكا ماني الحمد لله. شكون هادي؟ جيها. قل والله. والله يا عمري اروح بوسك. وين شفتني؟ هادي وين شفتني هادي؟ وين؟ في ال bureau. Surprise شابه هادي، بصح ما كنتش كاع شابه. هنا بلا الماكياج يشوفوني الناس يضحكوا عليا. خسارة عليك، خسارة عليك، خسارة عليك. عمو حكيم اللي قالك ديرها هادي. هذاك شوف. كيفاش يدير هذا؟ يدير يعوج كامل روحه. ماشي كاع شباب. هاد القط شباب. واش اسمو هاد القط؟ ما نعرفوش. سيسان. سيسان. تحب القطوط نتايا؟ هادي في البيار. في البيار؟ يا شحال عندهم القطوط بزاف. تحب تسكن في البيار؟ وحده رماوها. رماوها كاع؟ علاه واش دارت لهم؟ وعلاه ما ديتهاش انت معاك للدار؟ ولا انا كنت تم كنت تم. رماوها ومن بعد قالوا لك. قول لي مالف تلعب مع هاد القطة نتايا؟ ها؟ تحبها تسمى هادي سيسان. وتعرف اسماوات القطات الاخرين؟ تعرفهمش؟ بصح انا على بالك كي تكبر انا نحب نشوفك طبيب. تحبش تخرج طبيب؟ نحب. واللي يقلقك تضربو بشكا قد هاك. تحبها؟ تحب تكون طبيب تاع دراري صغار ولا تاع الكبار؟ تاع الكبار. وين تخدم؟ تخدم في باب الواد ولا في بلاصة واحدة اخرى؟ بلاصة واحدة اخرى. فتح وحدك. ياك؟ تسمى يا طبيب يا بوليسي. يا طبيب يا بوليسي. تحب تروح تشوف عمو l'inspecteur، عمو إربان، هو تاني بوليسي، يسقسيك يدير لك واحد العفسة فوق راسك زعما كي تكذب دير طيط، ياك؟ سمعتيها طيط؟ سمعها كي يكونوا دراري يكذبوا نسمعها دير طيط. انت دوك نشوفوا دوك لا كذبت ولا لا. لا انت ما شكيتكش تكذب انت parce que gentil. روح شوف عمو وعاودوا لي عندي، ياك؟ واش راك؟ لاباس. صحتك bien؟ لاباس. بصح تبان لي شوية خايف شوية، هكذا تعجبني. عباك شنو هذاك اللي فوق راسك؟ هذاك غير تقول عفسه ماشي صح يصوني. على بالك دوكا نشعلوها، hop voilà. واسمك؟ بصاري. محمد رايان. انا نقول لك رايان. صح. رايان واش من سنة تقرا؟ تحضيري. تحضيري، الله يبارك الله يبارك. تقرا مليح ولا شوية؟ déjà حنا نروحو ونشوفو ميكي وما نقراوش. اوه تما تقراو ميكيات. واش من الميكي اللي يعجبك كاع؟ توم جيري. شكون فيهم توم شكون جيري؟ ها؟ شكون فيهم توم شكون جيري؟ كاين قط وكاين فار. توم هو الفار وجيري هو القط. الله يستر ربي، الله صح. قول لي شحال في عمرك؟ 5. أكسير 5. 8 سنين واه. 5. هيا خلاص نريقلوها مليح parce que انا مريقليتها بزاف. قول لي تاخذ الراي لماماك؟ مين داك؟ مين داك تاخذ لها الراي؟ قبيح شوية انت؟ شوية. وشنو الحاجة زعما اللي ديرها زعما ماماك تزعف؟ الحاجة اللي ديرها زعما ماماك تزعف، ما تحبش ماماك ديرها. تصوتي. تصوتي؟ شنو؟ تصوتي؟ تصوتي؟ ما تحبكش كي تصوتي في الدار. C'est normal، تقعد غير تصوتي صح مشكل. رحت déjà voyagé ت شوية؟ وين؟ رحت للهند؟ ما رحتش. رحت للهند؟ الهند معمرة بالسبوعات، لقيت كاش سبع في الهند؟ خفت كي شتو؟ déjà ما رحت للهند. وشنو هي الماكلة اللي كليتها في الهند؟ bouillon. bouillon ما حبوش. لو كان يحطوك في بلاصة فيها غير ال bouillon تقعد فيها؟ ما تقعدش. C'est vrai. على كل حال قول لي كي تكبر واش راك حاب تخدم؟ كي تكبر هكذا الخدمة راك حاب تخدمها. كاين اللي حاب يخدم طبيب، كاين اللي حاب يخدم بوليس، كاين اللي نخدم بوليس. حاب تخدم بوليس؟ وعلاش؟ هكذاك. تخاف من الظلمة؟ شوية ولا بزاف؟ شوية. بزاف. شوية بزاف. صح، هي صح شوية بزاف، لازم نريقلوها. على كل حال شكون اللي خير، ميسي ولا كريستيانو؟ ميسي. ميسي يعجبك خير؟ كريستيانو. ميسي. ميسي. كريستيانو. fort انت، fort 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 fort. لازم تشوف مركونا نفسها. قل لي واش supporter انت؟ مولودية. supporter مولودية. مليح مليح. ولو كان زعما غدو تولي joueur ويعيطوا لك ليا اسمع، تروح تلعب معاهم؟ تروح تلعب مع لياسما وكان يعطوا لك دراهم كبار. بصح نربحهم. باش تربح شكون؟ ها؟ باش تربحهم. استعرض دي. مليحة مليحة. قول لي تلاقيت déjà مع ديناصور؟ أكشي مازال ما تلاقيتش. نشوفو. كيفاش داير الديناصور؟ كيفاش عامل الديناصور؟ طويل، قصير؟ طويل. وسنانه كيفاش جاي؟ كبار. وودنيه؟ شوية كبار. شوية كبار. ويخوف ولا شوية؟ يخوف. وانت تخاف ديناصور؟ خاف. على كل حال. تعرف تلعب بالون؟ نعرف. تعرف تلعب بالون؟ شوية، ما نقولوش بزاف. ما نقولوش بزاف. احكيش مرة ماركيت بيت. خطرة. كيفاش حكي لي البيت هذا، كيفاش ماركيت؟ رحنا. ايه. كان معايا خويا. بعد رحنا نلعبو. جينا حيلي كاسيتو ورحت نجري. با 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 با. طلعت déjà القمر. اكشي ما رحتش القمر كاش نهار هكذا؟ jamais. jamais. jamais اكشي. مالا رحت وقت زحل، تعرف زحل؟ ها؟ زحل. ايه c'est vrai، صح. الفضاء، تعرف الفضاء؟ الفضاء واش كاين في الفضاء؟ مازال ما لحقتولهاش. C'est vrai، c'est vrai. لو كان يجري موراك النمر واش دير؟ ها؟ لو كان يجري موراك النمر، تعرف النمر؟ ايه. واش دير؟ نهرب. شكون يجري اكثر، انت ولا النمر؟ نمر. ايه تعرف تجري. قوليش تجري اكثر من النمر؟ ها؟ تجري اكثر من النمر انت؟ نقلع. استعرضي. خلاص تقدر تنحي الكسكس. يعطيك الصحة ريان، يعطيك الصحة اللي جيت زرتنا. تقدر تعاود تولي عند بوشرة. يا اخي ما جيناكش بزاف الكسكاس. ما جيناش. هيا روح خمس معاك. طوب، استعرب بيك. تفضل. سقساك بزاف وليدي، سقساك بزاف، عياك. هاك شرب وما دير شوية l'énergie. واش سقساك؟ على من سقساك كامل؟ وهذيك غير تصوني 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 تصوني، وهذاك ال casque ثقيل، صح ولا لا؟ لا صح. صح وليدي. قولي انت تحب تلعب basket ولا تحب دير les flèches؟ basket. Basket. Les flèches كاش نهار سيت لعبتهم شي ملاح؟ ضربوا بشري وحده. ايه ومن بعد كسرتها sûr. داها لك خالك؟ وشنو معنا؟ داتها ماماك لعبت بيها؟ هادوك اللي نجبد منهم. ايه ما باليش براها. يكون خوك صغير. لا لا عنديش خويا. اختك مانا؟ ما عندكش اختك تاني؟ اخاه وانا على بالي عندك اختك ولا اخوك. ايه صح، ton cousin وليد عمك. لا لا ماشي هو. هيا بيا الحمد لله كي كملت. احبط وليدي بالعقل، اصبر اصبر نجد لك الكرسي. احبط بالعقل برك، احبط عمري. خموس خموس، برافو. روح وجد روحك، نروحو نشوفو ريان اللي راح يماركي اليوم. وشرب لنا كاع الوسمو. Normalement اليوم يماركي bien. ريان طب وليدي ابدا. برافو. Oui ماركيت واحد. زيد معليش. معليش معليش ريانو. معليش معليش. زوج، برافو. هيا زيد. معليش معليش. علاش؟ Oui ثلاثة. C'est tout. Oui ربعة. برافو يا وليدي. اصبر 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 اصبر، انت قافز انت يا بصح. ارواح ارواح وليدي يا القويفز انت يا ماركيت بيا. هيا هيا وليدي ارواح. Bravo bravo، انت هو le champion ديالي. تحب تلعب basket؟ قول ماما تدخلك دير basket، قولها لماما. صح على بالك حنا l'émission تاعنا خلاصت، انت فرحت كي جيت عندي. تحبني ولا ما تحبنيش؟ نحبك. شحال؟ بزاف بزاف، ماشي غير 10 ياك، بزاف. انا تاني نحبك بزاف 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 بزاف، هكا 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 هكا، نحبك بزاف بزاف. هيا قلنا حاجة، قلنا حاجة قبل ما تبدا تضحك. تحب ماما وبابا؟ نحبهم. تحب ماما وبابا؟ وتحب جداتك؟ وكامل يحبوك هادوك. شوف كاع انت اللي تحبهم يحبوك، انا على بالي شكون، ماما بابا جداتك خوالك كامل، خوالاتك، عمامك، ولاد عمك، تحبهم كامل. صحابك في المسيد، انيساتك، المتحدث. تحبني انايا صح؟ اروح عندي. على بالك انت هي كيفاش راك رايح دوكا للدار؟ تروح تدي معاك، تحب الجيرامي؟ تحبو؟ راح تدي معاك شوية مواد تاع جيرامي، فيهم ال jus، فيهم الحليب. تحب الحليب نتايا؟ باش يكبروا سنانك. ولا شوف سنانك يا عمري شحال شابين وبيوضه. وتدي شوية مواد تاع بلاط، وتزيد تدي معاك، شوف la surprise وين راهي، تيري parc. هذا واحد شدها، تشوف هذا واحد ال parc شحال شباب جاي في شراقه. تعرفها شراقه؟ ماشي بعيدة. باباك عنده طونوبيل؟ يديك ليه. عندك une carte annuelle فيها 2000 دينار جزائري، هذه بطاقة سنوية rechargeable، d'accord. تروح تلعب انت وخوك، même تدي وليد عمك معليش. عجبك ال cadeau؟ راك فرحان؟ هيا شوف الكاميرا، استنوني في العدد الجاي. ما تنساوش بلي نتوما تاني تقدروا تماركيو ولادكم في صفحتنا تاع الفيسبوك مع بشرى. استنوني في العدد الجاي، بقاو على خير.